باكستان والبطيقة باكستان اليوم سير النساء اليوم سير النساء اليوم سير النساء نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير سيدي ايه يلا الكلمة ولية يلا يلا تكبير الكاشة نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير زي مكروشه مكروشه نعم التكبير نعم التكبير زي تعدركم زي مكروشه مكروشه دا ډیر چې خلک د ماشاءالله نیم شروع کاوه ولا په یو ځل به ورځو د خیره سکا مرګور پورا من به پورا منو پورا من به وردی مرګور اجازه څه لانجه مانجه او کیسې اجازه مکوي چې څه کوي لاس اخلاصي دا ماشاءالله غټه قافیه ده یہ دا کم دے پوری روانه ده ښه شهزاده ایوه کینه وته موټرسایکل ته کینه کستا کلی قافیه ده ماشاءالله ښه ورځي پکې پورا ملکا او دا زمونږ وطن دی او کله سره و بګو چې ګډاټ کې ښه ډاټ کې به مقابله کوو ډاټ کې ورګه ما اوس چوت کې وان پرې ملي دا وای الله ولینو جانبه وای چانه راوای جانبه وای پخه یله کلاړو امیدا یله کته نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير نعم والبطيقة باكستان والبطيقة باكستان اليوم سير النساء اليوم سير النساء اليوم سير النساء نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير سيدي ايه يلا الكلمة ولية يلا يلا تكبير الكاشة نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير والبطيقة باكستان والبطيقة باكستان اليوم سير النساء اليوم سير النساء اليوم سير النساء نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير سيدي ايه يلا الكلمة ولية يلا يلا تكبير الكاشة نعم التكبير نعم التكبير نعم التكبير
Thank you.